بغيت غير نفهم كيفاش هاد الناس كاملين تبعوه. هاد الساعة هذا هو ميسي ديال غانا، في عمره 30 عام وسمى راسو ابو نوح. بغا يدير بحال القصة ديال سيدنا نوح، قال لهم راه نهار 25 ديسمبر 2025 واحد الطوفان كبير غادي يضرب غانا، والناس سيقوه وناضوا تيعطيوه فلوس باش يبني السفينة، بنادم تيجمع في حوايجو. وها هو الانستغرام ديالو باش تعرفوا بلي راه هادشي واقع بصح. ونهار 25 جاو باش يركبوا في ديك السفينة، وملي ما طرا لا طوفان لا والو مشى طلع لواحد الجبل وبقى تما واحد 3 ايام. قال لهم راه كان كيدعي باش ربي يأجل داك الطوفان، حيت داك الفلوس اللي جمعوا ليه ما كافيينش باش يصوفي الناس كاملين. ايه easy money. تقريبا راه كلشي كان متيق، وملي ما وقع لا طوفان لا والو هما ينوضوا شي جمعيات داروا به شكاية باش يتعتقل ويتحكم، بحال دوك الجمعيات اللي ناضوا لإلياس المالكي. وهذوك اللي بقات فيهم الشمته راه مشاو شعلوا ليه العافية في السفينة.